شونسون حومة زنق كريزي هبلونا مع سمير غير الهول. رمزي بالغربة مغروم دادي من الخدمة محروم، يسلم بكري خير من اليوم الجن يخلع فينا. وش بيك؟ ما كنتش تسمع في خالتي بايا يا مريضة، اسمع حوايج كي راجلها يا. تروح تسكن فيلا ولا هذه يا باطيمة. كمل كمل كيفاش كمل؟ اصبر سامر اصبر، والله راهي مريضة خو، حنا بكري والله ما كانوا هكذا. بكري الصحة. شنو غير تعيطوا؟ سمعتوا الدقدق؟ تبهدينا درواز، اسكت علينا. الدرواز هذا كاع تاع الدرواز. سمح لي خالتي يا مريضة والله غير نسيناها. اروح زاك اروح اروح هنا اروح اسمع. لا عقل يا ولد يا طمع. هبط لها طبسي تاع المعارف قول لها سمحي لنا سمحي لنا جبتكم انت جبتكم راسها. من عبي من عبي. نعم وليدي. قال لك خويا درنا بزاف الهارات، قال لك سلم على راس خالتي اليمنى وقال لها هاكي شوية معارف درناهم، وقال لك سلم لي عليها بزاف، قال لها درنا هارج بزاف. صح وليدي كثر خيركم، سلم على باباك. ها بكري. لا لا خوتي لا لا والله غير ما هكذا خوتي. هاي خلاص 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 خلاص. شنو ندبروا راسكم؟ شبيه هذا زعما تقولها؟ قلبها قلبها. لا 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 رمزي لا والله ما حق علينا عندهم. يستاهلوا الجيران، انا نسوفي معاهم دادي. والله ما نكذب. السلام عليكم. لا ما طلبوناش علينا الماباش، ماصو يخدم وطبع القادوس عطاه في الحياة تاع القادوس. يا خلاص ما تكسرش راسك كامل. صح صحيح. جابك ربي اروح لهنا. دوك نوريك حد عبدي تفسد في الماء انت وش بيك؟ واش نفسد في الماء جارنا تاع السيزيام بلوكالو تيو تاع بيتين normalement هذاك المسموم هذاك موسخ موسخ كاع شو ماشي موسخ بزاف هذاك ماشي بزاف. يا روح خلي اسمع خلي جاتني كرشي انا نضربها مليح ومن بعد انت كمل. من بعد كان نسيق هيا جري اكتيفي. انا يا جاري علاه شو الحالة انا فيها شو علاه قلت ما ترميش الماء. لا ماشي حنا جاري خسارة عليك انا نرمي الماء على جاري العزيز. بالك لي فوقنا بالك لي فوقنا شوف لي فوقنا. هذا ما كانش يا اخو عماس كيف تقولي لي فوقنا؟ كاين انت اللي فوقي. انا خاطيني بالك دراري راك تعرف كانوا يلعبوا ولا بالماء دوك نزيد نوصيك دراري ما كاش مشكل. لا يا اخو اسمح لنا جاري يا. ما جينا انتوما تعيوا كاع. نهبلك بالمليون. زيد انا هبط لتحت جاري هذه لك في الصبوح وهذه لك في المساء. والله ما يحشموا هذوما. ياه شي زبلتي هذا. سمير واش هذا سمير؟ فوحت لنا كاع الباطيمه خويا. ما انت يا جاري ما بيش نحطو هنا. زعما انت هو اللي ناس ملاح هنا في باطيمه حبيت تبع عليه هذاك اللي ما يخلص والو. والله اسمع انا ما قديتش انا خلاص واش ندخلوه خلاص واش ندير؟ دخلوه هاك هاك خويا انا هابط وعجزت. ها؟ لا خليها معك دارك طيميط طيميط. هيا الله خويا. هذه يا سامر كما تدين تدان. بصح اسمع لي كاين واحد الجيران يدير واحد العفايس تحير الشيطان ويحير فيهم. اييه واش بيك يا خويا سكايري نتايا دخان في l'ascenseur. ادخل ادخل خو فايح يا خو. انا مخلص انا خو خلاص نحيل دراهمي انا التليفون. الله يهديك خونا. انا الله يهديك الله يهديك يا بارتي تو معمر كاع لقيت بلاصة راني شايده. انت ما تطوليش ها راني نستنى صح. او بلاصة سينما واش بيك بلاصة فوني قاعد فيها. ايه صح. اش خو وين شبيهم هادو هبلوا. بلاصتي خويا العزيز. يا وراقد فيها. لا لا مرتي جاية قالت لي نشدها لها خويا العزيز. لا لا خليني نقعد معاك مش موراها نحكمها. لا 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 والله راه بلاصتي راك شبيهم هادو هبلوا الحومه هادي. واشنو تاني يا حبيبك تنوم فيا انت كل دقيقة تجي ليا. واش نوم فيك خويا؟ انا توحشت وجهك les charges خويا les charges. تعمل les charges تعمل les charges. تريسيتي l'ascenseur نقا. l'ascenseur déjà درتوها ما تهبطش، ما تساعدنيش نهار ديروها تهبط نروح نخلصك les charges. ما تمدو من الناس دائما عندنا مشكل معك خونا، هم كاع خلصوا ليك les familles كاع عندهم شلاطي حموره غير انت المشاكل. ماركيني الشهر الجاي يا خويا، الشهر الجاي نخلص، نهار تعودوا هاد الدروج تنقوهم وتعودوا l'ascenseur تهبط ويعود كل حاجة في بلاصتها انا نخلص خويا. انت 6 شهور ماكش خالص. تربح خويا العزيز. راني رابح من بكري. السلام عليكم. سلام وليدو. هكا زيت. ايه هاي اسمع يا مرا روحي شوفي انا الولد اعطي له الزيت. اي واش ثاني؟ ماما عطيها شوية سكر شوية قهوة جاوها ضياف. ضياف ها؟ سكر وقهوة يا مرا روحي شوفي جارتك جاوها ضياف اعطي لها السكر والقهوة. واش ثاني؟ قالت لك ماما. حبس ادخل. انا تعيش عندي وعندي جدراني ما نسحقهمش. جارتي اروح عيشي في داري انا نروح. ادوها. يموتوا على السكارة يموتوا. والخلطان. جاري ما كان لا جاي لا والو. شوف شوية قطعت لي خدم دارك ولاو كاين les des champions ما شفتش الماتش انا اخو اللي تهبلني. عمرك جاري انت عندك تحيرني تقطعوك الخيط وانا علاه. لا الخيط نقطع بدارك شفت الباكور تاعك. دبر راسك خو غير راح تسقبو. مركت لها معليش. bon الخيط تاعك. وشنو؟ انا قطعته خويا العزيز. واش معناتها هذه؟ انا قطعته parce que انا مرتي شكيت من البالكون تشوف la nature. واش الخيط تاعك؟ هاك شتو خيط؟ شو الحايب؟ ولا طالع. ما هكذايا يا ودي جارنا وشات له بيت الماء. خدت بقى بيت الماء والحطوات. ظلمة الظلمة ما نفهمش تريسيتي هذه الظلمة. زيد femme de ménage. négatif عارف. اسلام ترميش الماء حد جابك ربي حد. ماشي موسخ بزاف. يا ودي جارنا ما قلتلكش بلي جارنا. انت تقول لي. هيا روح. يا خطر اليوم. عرفتها. هذا يوم ماشي موسخ. اسمع. انا راك تعرف زهي الحالة. استنى بابا وليدي ندخل les toilettes. قولي لا قولي لي وين.